السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مع فيديو رياضي جديد. في الفيديو ده معانا مجموعة من الأخبار الهامة جدا. هقول العناوين اللي موجودة معانا في الفيديو وبعدين نتكلم في التفاصيل. مفاجآت في مفاوضات النادي الأهلي مع سيرينو الخطير، والأهلي يعلن عن صفقة جديدة داخل الجهاز الفني. رمضان صبحي بيقول سأعود إلى الأهلي مرة أخرى، والأهلي يوجه رد ناري للاعب. أحمد شوبير، أحمد الشيخ وصالح جمعة على أبواب الزمالك. علاء صادق 50 مليون جنيه تحسم صفقة القرن للأهلي، والأهلي يتجنب الصدام مع إليو ديانج ويقترح هذا المخطط. 4 لاعبين على حافة الخروج من نادي الزمالك. دي العناوين اللي موجودة معانا في الفيديو، هنرصد مع بعض التفاصيل. بعد إذن حضراتكم الناس اللي بتتفرج على الفيديو ادعموا الفيديو بتاعنا بلايك عشان نوصله لأكبر عدد من المشاهدين. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونرصد تفاصيل الأخبار. الخبر الأولاني اللي معانا مفاجآت في مفاوضات الأهلي مع سيرينو الخطير. جدد مسؤول النادي الأهلي مفاوضاتهم مع نظرائهم في صن داونز الجنوب أفريقي من أجل التعاقد مع الأورجواياني جاستن سيرينو خلال الفترة الحالية. ويتفاوض مسؤول النادي الأهلي مع نظرائهم في النادي الجنوب أفريقي في الوقت الحالي لتخفيض المقابل المادي الذي طلبه صن داونز والمقدر ب3 مليون دولار. ويأمل مسؤول النادي الأهلي في إتمام المفاوضات وإنهاء الصفقة بنجاح قبل غلق باب الانتقالات والحصول على خدمات سيرينو. وكان الجنوب افريقي بيتسو موسيماني المدير الفني للفريق الاول لكرة القدم بالنادي الاهلي طلب من ادارة الفريق التعاقد مع سيرينو لحاجة الفريق الاحمر الى خدماته. ومن المنتظر ان تشهد الساعات القليلة المقبلة تطورات جديدة في صفقة انتقال اللاعب الى الاهلي في ظل تمسك النادي الاهلي بضم اللاعب الارجواياني. الخبر التالي: الاهلي يعلن عن صفقة جديدة داخل الجهاز الفني. اتفق مجلس إدارة النادي الأهلي برئاسة الكابتن محمود الخطيب على بديل الدكتور خالد محمود طبيب الفريق الأول لكرة القدم خلال الفترة المقبلة. واتخذ مجلس إدارة النادي الأهلي قرار بتعيين الدكتور أسامة مصطفى طبيب فريق الشباب ليتم تصعيده لجهاز بيتسو موسيماني مع بداية الموسم الجديد. وكان خالد محمود طبيب الفريق تقدم باستقالته من منصبه عقب التتويج بلقب دوري أبطال إفريقيا على حساب الزمالك الغريم التقليدي. وجاءت استقالة محمود بعدما أتم اتفاقه على الانضمام إلى جهاز أهلي جدة السعودي في الفترة المقبلة، مكتفيا بالفترة التي قضاها داخل التتش. ويستعد الأهلي لمواجهة طلائع الجيش مساء يوم السبت المقبل على ملعب استاد القاهرة الدولي ضمن منافسات نهائي بطولة كأس مصر. الخبر التالي: رمضان صبحي قال سأعود إلى الأهلي مرة أخرى، والأهلي يوجه رد ناري للاعب. كشف مصدر بالنادي الأهلي أن رمضان صبحي بالنسبة للأهلي قضية وانتهت إلى الأبد، وإن الأهلي من يخرج منه لا يعود أبدا. ونعرف جميعا ماذا فعل الأهلي مع حسام حسن وعصام الحضري. وقال المصدر في تصريحات خاصة أن رمضان صبحي لو بقى رونالدو ولو هيوقع ببلاش للأهلي لن يعود للأهلي ولن يدخل النادي. وكان رمضان صبحي نجم الأهلي السابق وبيراميدز الحالي كشف أنه واثق أنه سيعود إلى النادي الأهلي يوما من الأيام، لأن الأهلي بيته وهو سر سعادته. وقال رمضان صبحي أنه كان من الصعب عليه أن يترك الأهلي ويرحل، لكنه الاحتراف وسيظل الأهلي في كيانه، وأنه من أجل الأهلي رفض الانتقال للزمالك. وكان رمضان صبحي عبر عن سعادته بفوز الأهلي ببطولة دوري أبطال أفريقيا، وقال إن الزمالك أجاد وخسر لكن مبروك للأهلي. وكتب رمضان صبحي تويتة على تويتر قال فيها الزمالك أجاد والأهلي فاز، مبروك للأحمر، ثم حذفها بعد ذلك. الخبر التالي: أحمد شوبير يعلن أحمد الشيخ وصالح جمعة على أبواب الزمالك. كشف الإعلامي أحمد شوبير حارس مرمى النادي الأهلي والمنتخب الوطني السابق عن كواليس رفع اسم كل من صالح جمعة وأحمد الشيخ لاعب الأهلي من قائمة القلعة الحمراء للموسم الجديد. وقال شوبير في تصريحات إذاعية عبر أون سبورت اف ام فإن هناك العديد من الناس فوجئت باستبعاد أحمد الشيخ من الأهلي، ويبدو أنه كان هناك اتفاق بين النادي واللاعب، والشيخ رأى أنه إذا لم يتم الاعتماد عليه كلاعب أساسي
فقرر الرحيل. وأضاف: لا يفكر مسؤول النادي الأهلي بالطريقة التي يتحدث بها البعض في قضية رحيل صالح جمعة، وأنه رحل عن النادي بعد رحيل مجلس إدارة الزمالك بقيادة مرتضى منصور، وهذا ليس صحيح على الإطلاق. الأهلي حاول مع صالح جمعة وصالح نفسه حاول، لكن الأمور لم تفلح. واختتم: تصور البعض أنني ضد الزمالك، وهذا لم ولن يحدث. الزمالك له عندي كل الاحترام والتقدير، والبعض اتخذ موقفا منا وصدر أمر عكسي، لكن مساندتنا للزمالك لا حدود لها لقيمته الجماهيرية ولرموزه. الخبر التالي: علاء صادق 50 مليون جنيه تحسم صفقة القرن للنادي الأهلي. كشف الناقد الرياضي علاء صادق أن النادي الأهلي في طريقه لعقد صفقة معجزة خلال أيام وسيتم الإعلان عنها، مشيرا إلى أن الخطيب أنهى الاتفاق على الصفقة الكبرى والتي ستكون مفاجأة للجميع، وأنها ستقترب من 50 مليون جنيه. وقال صادق أن الخطيب وضع خطة شاملة لدعم وتطوير الفريق الأول خلال الفترة القادمة لمواصلة حصد البطولات المحلية والقارية والاستعداد لكأس العالم للأندية. وكان علاء صادق قد قال أن فوز الأهلي على الزمالك ليس شيئا مثيرا، وأن الأهلي لم يحقق معجزة، لأنه الطبيعي أن يفوز الأهلي بالبطولة التي يتسيدها، مشيرا إلى أن فوزه على الزمالك كان متوقعا لأن الفريق مستقر إداريا وليس فريق عائلي تدير أسرة. وقال علاء صادق أن الأهلي لاعبيه كانوا نجوما حقيقيين، وحقيقة لاعبي الزمالك مظلومين مع رئيس النادي المعزول. الخبر التالي: الأهلي يتجنب الصدام مع إليو ديانج ويقترح هذا المخطط. تبحث لجنة التخطيط بالنادي الأهلي عن محاولة ترضية اللاعب المالي إليو ديانج ماديا، وذلك بعد رفض العروض التي حصل عليها لتجنب الصدام معه. وينتظر أن تناقش اللجنة ملف ترضية اللاعب في جلسة خاصة. ويعد ديانج من العناصر الأساسية في تشكيل النادي الأهلي، ويقدم مستوى مبهر مع الفريق منذ ارتدائه للقميص الأحمر. وبحسب التقارير الواردة من داخل التتش، فإن إليو ديانج تلقى عرضا من إحدى شركات التسويق الأوروبية من أجل انتقاله لإحدى الدوريات الأوروبية خلال الفترة القادمة. وعرضت شركة التسويق على النادي الأهلي مبلغ 4 مليون دولار نظير الاستغناء عن اللاعب، خاصة أن هناك نادي أوكراني يتابع ديانج منذ فترة ولديهم إعجاب شديد بمستواه الفني. ورفضت إدارة الأهلي العرض الذي تلقاه المالي إليو ديانج لاعب وسط الفريق من الدوري الأوكراني بقيمة 4 مليون دولار. وتمسك بيتسو موسيماني المدير الفني باستمرار اللاعب لحاجة الفريق إلى جهوده في الموسم الجديد. الخبر التالي: 4 لاعبين على حافة الخروج من نادي الزمالك. قام مسؤول نادي الزمالك بقيد 29 لاعبا بقائمة الفريق بالأمس، ليتبقى مقعد واحد فقط في القائمة إلى جانب 4 استبدالات، وذلك قبل إرسال القائمة الثانية مطلع الأسبوع المقبل. وكشف مصدر داخل نادي الزمالك أن هناك 4 لاعبين مرشحين للرحيل عن الزمالك قبل القمة الثانية، وهم كريم بامبو ومحمد حسن ومحمد عبد السلام ومصطفى فتحي. وضمت القائمة الأولى كل من حراسة المرمى محمد أبو جبل وجنش ومحمد عواد، خط الدفاع حازم إمام وحمزة المسلوسي ومحمود علاء والونش ومحمد عبد الغني ومحمد عبد السلام وعبد الله جمعة وأحمد أبو الفتوح، خط الوسط طارق حامد وفرجاني ساسي ومحمد حسن ومحمود عبد العزيز وإمام عاشور وإسلام جابر وشيكابالا وأحمد زيزو ومحمد أوناجم وأشرف بن شرقي وأوباما وكريم بامبو ومصطفى فتحي ومحمد رؤى وحميد أحداد. وفي الهجوم عمر السعيد ومصطفى محمد. ويرغب نادي بيراميدز في التعاقد مع مصطفى فتحي في الوقت الذي فتح فيه المصري خط مفاوضات مع كريم بامبو ومحمد عبد السلام، فيما أرسل نادي البنك الأهلي عرضا رسميا إلى الزمالك لضم محمد حسن. في نهاية الفيديو لو أقدم لكم معلومة جديدة ما تبخلوش عنا بلايك. لو كانت دي أول مرة بتشوفونا أو بتسمعونا يا ريت تشتركوا في القناة عشان ما يفوتكوش أي فيديو من فيديوهاتنا الجديدة. شكرا لحضراتكم، السلام عليكم.